المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إنه يسرني ويسعدني أن ألتقي بكم في دار الحديث لجامعة مفتاح العلوم بجلال آباد المجاورة لكانبون بمديرية مظفر نجر. وقد حضرت درسا للحديث الشريف، الحديث الذي أورده الإمام البخاري رحمه الله في كتابه الصحيح: لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. إنني أحببت في هذه المناسبة أن أتكلم معكم بلغة القرآن ولغة سيد الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. هذه هي اللغة الرسمية للإسلام، اللغة العربية، لغة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، لغة كتاب الله ولغة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل لغة الفقه الإسلامي والعلوم الإسلامية. وقد نقلت المعاني من هذه اللغة إلى اللغة الفارسية واللغة الأردية واللغات العالمية، فأصبحت اللغات تستفيد من اللغة العربية. وينبغي لطلاب العلوم الشرعية، طلاب المدارس الإسلامية، طلاب كليات الشريعة وأصول الدين، وطلاب المدارس الشرعية سواء كانت في شبه القارة الهندية أو في أي بلد من البلدان، ينبغي أن يكون التركيز على تعليم اللغة العربية، لأجل أن هذه اللغة هي اللغة التي تصلنا بالله تبارك وتعالى مباشرة عن طريق القرآن، ثم هذه اللغة هي التي تصلنا بالرسول الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم. وكل ما هو من الثروة العلمية الأساسية لدينا إنما هي في اللغة العربية. فلأجل ذلك ينبغي أن يكون الاهتمام بهذه اللغة والعناية بها أكثر من العناية بأي لغة من اللغات. لأجل ذلك أحببت هنا في دار الحديث، ودار الحديث هي دار السنة المشرفة والمشرفة، هي دار العلوم الإسلامية، ونحن في جامعة مفتاح العلوم الإسلامية. ولا شك أن كل العلوم النافعة سواء كانت مادية أو روحية، ظاهرة أو باطنة، دينية أو دنيوية، سماوية أو أرضية، كل العلوم النافعة هي العلوم الإسلامية. كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو ربه عز وجل فيقول: اللهم إني أسألك علما نافعا. وكان يقول: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. وبذلك فهمنا أن العلوم النافعة كلها التي تنفع الخلق
والخلق عيال الله، وأحب الخلق إلى الله أنفعهم لعياله. فكل العلوم النافعة هي علوم نبوية قرآنية إسلامية. وما جرى به التفريق بين العلوم الشرعية والعلوم العصرية، بين المدارس الإسلامية والكليات الإنجليزية، هذا التفريق ليس تفريقا صحيحا. هذا التفريق جاء به إنجليز المستعمرون المستخربون الذين أرادوا أن يجعلوا المسلمين في مخلف الركب، أرادوا أن يجعلوا المسلمين متخلفين وضعفاء، وأن يأخذوا منهم زمام القيادة، لأنه لا يمكن أن يكون أي شعب يأخذ بيده زمام القيادة إلا إذا كان هذا الشعب أحكم قبضته على العلوم النافعة كلها. فإذا كانت علوم الطب وعلوم الهندسة وعلوم الطبيعة وعلوم الكيمياء وعلوم الرياضة وعلوم السياسة وعلوم الحكم وعلوم الإدارة وغير ذلك من العلوم إذا كانت بيد المسلمين فإنهم يستطيعون بذلك أن يحكموا العالم. ولقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم عندما يفسر القرآن الكريم، عندما كان يبين معاني القرآن الكريم، فكانت دروسه تشمل الجوانب كلها. كان يدرس الفكر الإسلامي، وكان يدرس العبادات الإسلامية، وكان يدرس الاجتماع الإسلامي والمدنية الإسلامية، وكان يدرس علوم الجيش والشرطة، وكان يدرس علوم البيوع، التجارة، الاقتصاد، وكان يدرس علوم السياسة والإمارة والحكم والسلطان، وكان يدرس علوم المحاكم الإسلامية. كيف يمكن أن يكون الطالب قاضيا، وكيف يكون مفتيا، وكيف يكون إماما وخطيبا، وكيف يكون قائدا للجيش، وكيف يكون قائدا للشرطة، وكيف يكون سياسيا بارعا، وكيف يكون تاجرا ماهرا. نحن عندما نقرأ صحيح البخاري ونقرأ غير كتاب الإمام البخاري من كتب الإمام الترمذي والإمام أبي داود والإمام النسائي وغيرهم من العلماء المحدثين، عندما نقرأ كتبهم نقرأ في هذه الكتب علوم الاجتماع من كتاب النكاح الذي يشتمل على علوم الاجتماع، سوشيولوجي، سوشيال ساينس. المحدثون يدرسون علوم الاجتماع، ثم بعد ذلك يدرسون علوم الاقتصاد والتجارة والاستيراد والتصدير والبيع والشراء في كتاب البيوع. وهكذا نقرأ في كتب الحديث كتاب الإمارة، كتاب القضاء، كتاب الشهادات. فكأننا ندرس العلوم التي تدرس في الكليات العصرية للمحاماة وللقضاء وللمحاكم الإسلامية، وكذلك ما يدرس بعنوان political science. نحن ندرس political science
العلم السياسي في كتاب الإمارة وما يتعلق بالإمارة، وهكذا لا نجد أي علم يدرس في أي جامعة عصرية في أمريكا، في اليابان، في الصين، في أي بلد من البلدان، أي علم يدرس في الجامعات العصرية إذا كان نافعا، بشرط أن يكون نافعا، كان يدرسه النبي صلى الله عليه وسلم. ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يدرسه لأن كتاب الله، إلا أن كتاب الله تبارك وتعالى اشتمل على هذه العلوم جميعها، فلم يترك الله تبارك وتعالى أي خلل في هذا النظام التعليمي والتربوي الإسلامي. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء، فكل ما يحتاجه الإنسان في هذه الحياة الدنيا بينه الله تبارك وتعالى إجمالا، ثم بين الله تبارك وتعالى لنبيه تفصيله وبيانه، ألقى عليه بيانه فبينه النبي عليه الصلاة والسلام، لأن الله تبارك وتعالى قال: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فكان النبي صلى الله عليه وسلم مفسرا لكتاب الله تبارك وتعالى ومبينا لكتاب الله عز وجل، وكان الله تبارك وتعالى وعد لنبيه بأنه سيحفظ القرآن متنه وقراءته وترتيبه وتجويده، وأنه سيحفظ بيانه أيضا. ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم في أيام الوحي الأولى يستعجل في حفظ القرآن الكريم، فكان ربه تبارك وتعالى يقول: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. فبيان القرآن جاء من الله تبارك وتعالى، ولذلك قال الله عز وجل: ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالقرآن وحي، وحديث النبي عليه الصلاة والسلام وحي كذلك. هكذا وصل الإسلام إلينا بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ببيان رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم كان من ورث هذا العلم من النبي عليه الصلاة والسلام عليه أن يتفقه في دين الله تبارك وتعالى. والفقه إنما هو من الحكمة والعلم الدقيق وملكة الاستنباط والاجتهاد والقياس، الذي لا ينوء بهذه الملكة إلا كبار العلماء المحدثين المفسرين العقلاء الحكماء، هم الذين قاموا بهذا العمل الجليل. ولقد كان الله تبارك وتعالى أمر المسلمين في عهد النبي عليه الصلاة والسلام أن يرسلوا إلى النبي إلى مدرسته من قراهم من مدنهم من مناطقهم من ينوب عنهم ويلتحق بمدرسة النبي عليه الصلاة والسلام، حيث يتفقه في دين الله تبارك وتعالى، حتى عندما يرجع إلى وطنه فعليه الإنذار، كما كان النبي ينذر قومه. قال: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة. فرقة معناه العمران المفترق، القرية البعيدة أو المدينة البعيدة التي هي مفترقة، أي بعيدة
وعلى مفرق من المدينة المنورة. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. أمر المسلمون بأن يأتوا إلى مدرسة النبي عليه الصلاة والسلام للتفقه في دين الله تبارك وتعالى، وليس التفقه في دين الله قراءة المسائل الفقهية واجتهادات العلماء فحسب، مما تتضمنه كتب الفقه الرسمية. ليس الفقه أن يقرأ الإنسان كتاب القدوري وشرح الوقاية مثلا والهداية، ليس الفقه هو هذا فحسب، بل الفقه فقه كتاب الله، فقه سنة رسول الله، فقه سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقه الإسلام. كان الإمام أبو حنيفة رحمه الله رأس الفقهاء، أمير الفقهاء، كبير الفقهاء، مرجع الفقهاء. وكان الإمام أبو حنيفة رحمه الله عندما فسر الفقه قال: المراد بالفقه إدراك ما للنفس وما عليها، إدراك النفس الإنسانية، إدراك هذا الكون، إدراك الحقائق، هو فقه أصلا. ولذلك سمي الكتاب في العقيدة الإسلامية المنسوب إليه الفقه الأكبر، يعني كتاب الإيمان هو الفقه الأكبر. فنحن تعودنا على أننا لا نسمي كتب علم الكلام كتب الفقه، نحن نقول هي كتب العقيدة. ولكن الإمام أبا حنيفة يرى أن كتب الإيمان أيضا هي كتب الفقه، لأن التفقه المذكور في الآية الكريمة، هذا التفقه ماذا يراد به؟ يتفقه في الدين. والدين ما المراد به؟ هل الدين معناه مسائل الوضوء والغسل والصلاة والصوم والزكاة والحج وأمثال هذه الأبواب؟ لا. أولا الدين هو الإيمان، يبدأ الدين بالإيمان، ثم الإسلام، والإسلام مجموعة الشرائع الإسلامية، ثم الإحسان ما يتعلق بتزكية القلوب والنفوس. ولذلك لما جاء جبرائيل عليه السلام في آخر أيام حياة النبي عليه الصلاة والسلام في صورة إنسان غريب، ووجه أسئلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وأجاب النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الأسئلة، فكانت الأسئلة تتعلق بالإيمان والإسلام والإحسان. وكانت إجابات النبي عليه الصلاة والسلام عن الإيمان والإسلام والإحسان. فلما خرج جبرائيل ذلك الرجل الغريب قال النبي: ردوه علي. فخرج الصحابة من المسجد ولم يجدوا أحدا، وقالوا: لا نرى أحدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذلكم جبرائيل أتاكم يعلمكم دينكم. فالدين هو الإيمان والإسلام والإحسان. وقد تخصص علماء كبار في الإيمان فسموا علماء العقائد أو المتكلمين، كالإمام أبي الحسن الأشعري، والإمام أبي منصور الماتريدي، والإمام الباقلاني، وإمام الحرمين الجويني، والإمام الغزالي، وأمثال هؤلاء. وعلى رأسهم الإمام الأكبر الإمام أبو حنيفة رحمه الله. كان هو متكلما إسلاميا ومفسرا ومحدثا وفقيها ومؤرخا وعاقلا وحكيما. قلما ولدت الدنيا
مثل الإمام أبي حنيفة رحمه الله. ولذلك كان الإمام الشافعي منصفا حق الإنصاف عندما قال: الناس في الفقه عيال على أبي حنيفة. فلما قال الإمام الشافعي الناس في الفقه، المراد به الدين كله، لأن الفقه في القرآن هو الدين كله، والفقه في الحديث هو الدين كله. إذن الناس في الفقه يعني في الإيمان، في الإسلام، في الإحسان عيال على أبي حنيفة. فلا بد أن يكون تلامذة الإمام أبي حنيفة يعرفون أن الإمام مالك اعترف للإمام أبي حنيفة بأنه إذا أراد أن يثبت أن أعمدة المسجد النبوي هي أعمدة من ذهب استطاع أن يثبت ذلك. عقل جبار. الإمام مالك معترف بالإمام أبي حنيفة، والإمام الشافعي تلميذ لتلميذ الإمام أبي حنيفة، والإمام أحمد تلميذ لتلميذ تلميذ الإمام أبي حنيفة. ولا بد أن ندرس الفقه الإسلامي هذه الدراسة وبهذه النظرة. المشكلة أننا نجعل أبا حنيفة كالإمام مالك وكالإمام الشافعي وكالإمام أحمد، ندرس فقه الأئمة الأربعة كأن الفقه متساو وكأن الأئمة متساوون، وهذا خطأ من الأساس، خطأ تاريخي وخطأ علمي وخطأ منهجي. لابد أن يدرس فقه عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، فقه معاذ بن جبل، فقه أبي موسى الأشعري، وعلى رأسهم فقه الإمام علي بن أبي طالب، لأنه كان أكثر الصحابة علما، نشأ في أحضان النبي عليه الصلاة والسلام، تربى بين يديه، كان مثل ابن النبي عليه الصلاة والسلام، فكان هو أعلم الصحابة بالكتاب وبالسنة وبالسيرة وبكل مرحلة من مراحل سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأحياهم عثمان، وأقضاهم علي. أقضاهم يعني إذا أردنا أن نختار قاضي القضاة للعالم الإسلامي كله وللأمة الإسلامية كلها فهو سيكون الإمام علي بن أبي طالب. وقاضي القضاة هو الذي يستحق أن يحكم المسلمين وأن يحكم الناس. ولذلك كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول عندما تأتيه معضلة من المعضلات: لولا علي لهلك عمر. هكذا هي المقامات، هكذا هي الدرجات، هكذا هي المراتب. ولا شك أن الإمام أبا حنيفة كان قد ورث فقه عمر بن الخطاب، وفقه علي بن أبي طالب، وفقه عبد الله بن مسعود الذي كان معلم الصحابة في الكوفة. كان عمر رضي الله تعالى عنه بعث عبد الله بن مسعود إلى الكوفة وقال: يا أهل الكوفة آثرتكم على نفسي، كنت أريد أن يكون عبد الله بن مسعود عندي ولكني آثرتكم، أبعث هذا المعلم إليكم. وعلى كل حال لا شك أن ذلك موضوع طويل، والأستاذ الجليل الفاضل النبيل ما شاء الله، أنا حضرت هذه الجلسة الصغيرة في هذا المجلس المنور، وأنا أعترف بأن الأستاذ ما شاء الله أستاذ العصر، أستاذ فاضل قدير يجمع بين العلوم الشرعية والعلوم العصرية والنظرات القديمة والنظرات الجديدة. وبذلك تمتاز جامعة مفتاح العلوم بأنها قد حصلت على مثل هذا الشيخ الجليل لتدريس علوم الحديث، فبارك الله فيه وبارك الله فيكم وبارك الله في هذه الجامعة. وأنا كنت حضرت عند
العالم الرباني الجليل الشيخ مسيح الله رحمه الله. جلست عنده جلسة، وكان غاية في التواضع وفي الأدب. كان يجلس جلسة الصلاة ساعات طويلة، وكان يفيد وينصح، ولكن كل ذلك في أدب جم وفي خلق عال وفي سيرة طيبة عطرة. ولا شك أنه ورث كل ذلك من الإمام العلامة الجليل المجدد المجتهد الشيخ أشرف علي التانوي رحمه الله. فكان الشيخ أشرف علي التانوي رحمه الله هو مجددا من كبار المجددين في القرن الرابع عشر، في القرن العشرين المسيحي، لأنه توفي عام 43 و900 وألف. فكان الإمام أشرف علي التانوي لو كان هو في العالم العربي لاتفق العلماء على إمامته وجلالة شأنه وتجديده، ولكن شبه القارة الهندية لم تستفيد منه كما ينبغي. ولا شك أنه قام بالإصلاح، أنه قام بتقديم المناهج الإسلامية وبالتصور الجامع الإسلامي. قدم الإسلام إسلاما شاملا، إسلاما جامعا، إسلاما كاملا. وقد كان للإمام أشرف علي التانوي رحمه الله دور كبير في إصلاح المستر جناح الذي أسس باكستان، وكان له مكانة كبيرة في إصلاح العلماء وفي إقامة النظام الإسلامي إلى حد كبير في الدولة المجاورة. لا شك أن هذه الميزة كان يمتاز بها الإمام أشرف علي التانوي رحمه الله. وقد ترجمت حياته إلى اللغة العربية، وكان شيخنا الشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله عرف بالإمام أشرف علي التانوي، كما أنه قدم لكتابي الأستاذ ظفر أحمد التانوي وغيرهما من العلماء كالإمام عبد الحي اللكنوي الفرنجي محلي، اهتم بكتبه وقدمها، نشرها، خرجها، طبعها. ولكن ينبغي لعلماء مفتاح العلوم والمدارس التي تنتمي إلى الإمام أشرف علي التانوي، ينبغي أن يقوم مدرسو هذه المدارس وطلابها بتعريف المجدد أشرف علي التانوي في العالم العربي، لأنه جدد علم الاقتصاد وعلم السياسة وعلم الاجتماع وعلم التصوف والعلوم الأخرى كذلك. فأمثال هؤلاء الأئمة في تاريخ الإسلام قليلون كالغزالي وابن تيمية وابن القيم وعز الدين ابن عبد السلام وأمثال هؤلاء. كان بهذه المكانة الإمام أشرف علي التانوي رحمه الله. وهنالك مسؤولية كبيرة عليكم أيها الطلاب، تدرسوا اللغة العربية وتتمرنوا عليها وتتعلموا العلوم الأشرفية، ثم بعد ذلك تنقلوها إلى العالم العربي كذلك، لأن العالم العربي أحوج ما يكون إلى هذا الاعتدال وإلى هذه الوسطية وإلى هذا الجمع وإلى هذا الشمول، لأن هنالك مفرطين ومفرطين ومتشددين ومتساهلين، أما المعتدلون والمتوسطون فقليل. وعلى كل حال لا أريد أن أطيل عليكم
عندي أمامي رحلات وأسفار خاصة إلى تانبون، حيث أحب أن أعيد الذكريات وأن أحضر قبر الإمام التانوي ورباط الإمام التانوي، وقد قرأت له من صغري، تربيت في كتبه والحمد لله، وقرأت كتب الأستاذ عبد الباري الندوي الذي ألف كتابا في حياة الإمام الأشرف علي التانوي بعنوان جامع المجددين، كان يراه جامع المجددين. وكذلك كتب العلامة السيد سليمان الندوي الذي بايع الإمام أشرف علي التانوي، والأستاذ عبد الماجد الدريابادي الذي بايعوا، يعني كبار العقلاء، عقلاء هذا الدهر، حكماء هذا الدهر، أدباء هذا الدهر، كبار النوابغ جاءوا إلى الإمام أشرف علي التانوي وبايعوه واستفادوا منه وكتبوا عنه. ولا شك أن مثل هؤلاء النوابغ والكبار لم يجتمعوا عند أي شخصية كاجتماعهم عند الإمام أشرف علي التانوي رحمه الله. أكتفي بهذه الكلمة في هذه المناسبة. أشكر الأستاذ على أنه اختصر درسه وأعطاني هذه اللمحات الطيبات لأتكلم معكم. وكنت لو تكلمت بالأردية لكان كلامي كلاما ضعيفا لا يقوم أمام كلامه، فلأجل ذلك قلت أتحدث إليكم بالعربية حتى أصلكم بالعالم العربي وأقدم لكم المهمة الكبيرة والمسؤولية العظيمة التي ينبغي أن نقوم بها جميعا. وآخر دعوة الله ينعم الأستاذ ولي الله حفيده الأستاذ الشيخ العالم الرباني الشيخ مسيح المك. أنت حفيده ما شاء الله، أنت حفيده إن شاء الله علما وعملا وفضلا ونبلا وربانية. وعندما توليت إدارة مفتاح العلوم فلا بد أن تأتي بالمفاتيح كلها وتجمع في هذا المفتاح الرئيسي حتى تفتح بهذا المفتاح العلوم كلها، وأن تكون هذه الجامعة جامعة بمعنى الكلمة تغلب الجامعات الأخرى، جامعة أليغر، الجامعة الملية، جامعة همدرد والجامعات الأخرى. ينبغي أن تغلب هذه الجامعة بمعانيها الواسعة الجامعات الأخرى إن شاء الله. نريد أن يكون هنالك مخطط جامع كان يريده الشيخ الإمام أشرف علي التانوي، وتحدث عنه الإمام الأستاذ الجليل الشيخ محمد الشفيع الديوبندي رحمه الله، والذي نقل كلامه والأستاذ تقي العثماني والأستاذ رفيع العثماني، وأنا التقيت بهما مرارا، سافرت إلى كراتشي والتقيت بهما وزرت دار العلوم. وقريبا قبل سنوات ألقى الأستاذ تقي العثماني بيانا مهما جدا، قال إن باكستان لا تحتاج إلى ديوبند ولا إلى نهضة العلماء ولا إلى عليغر، إنما تحتاج إلى الجامعات الإسلامية الشاملة كالجامعة القرويين في فاس، وجامعة الزيتون في تونس، وجامعة الأزهر في مصر، والجامعات التي كانت في العهود الأولى هي جامعات كانت بمعنى الكلمة جامعة شاملة تدرس علوم القرآن والسنة والفقه واللغة والتاريخ والهيئة والطبيعة والكيمياء والطب كلها. هكذا نحتاج إلى أمثال هذه الجامعات. وحبذا لو كانت هذه الجامعة في جلال آباد، لابد أن تقوم بالجلال والجمال والنوال إن شاء الله، وأن تكون جامعة بمعنى الكلمة. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका अत-तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल आफ़ियता वल ग़िना। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व क़ल्बन ख़ाशिअ व लिसानन ज़ाकिरा व अमलन मुतक़ब्बला व तौबतन नसूहा व रिज़्क़न वासिअ व हलालन तय्यिबा व शिफ़ाअन मिन कुल्लि दा। ऐ अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम से हमारे उलमाए रब्बानियीन की खिदमत को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हज़रत मौलाना मसीहुल्लाह जिन्होंने इस इदारे को कायम फरमाया और अज़ीमुश्शान खिदमत अंजाम दी और हर पहलू से ईमान और इस्लाम और इहसान तज़किया नुफूस व क़ुलूब का काम किया। अल्लाह उस काम को और ज़्यादा फ़रोग़ अता फ़रमा, क़ुव्वत अता फ़रमा, इस्तेहकाम अता फ़रमा। अल्लाह उलूम अशरफिया का इसको बेहतरीन मरकज़ बना दे, उलूम नबविया का अल्लाह इसको मीनारा बना दे। अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम से इस जामिया को सही माना में मिफ्ताहुल उलूम बना दे। तमाम उलूम की कुंजियाँ यहाँ से फ़राहम हो और हर इल्म का दरवाज़ा खुलता चला जाए। अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम से यहाँ के मुंतज़िमीन को, मुदर्रिसीन को, तलबा को सबको कबूलियत अता फ़रमा और तमाम मदारिस में अल्लाह अपने फ़ज़ल व करम से नबवी निस्बत अता फ़रमा, कुरानी निस्बत अता फ़रमा, मोहम्मदी और मदनी और मक्की निस्बत अता फ़रमा। अल्लाह जो गुज़र चुके उनकी मग़फ़िरत फ़रमा, जो मौजूद है उनको इस्तिक़ामत अता फ़रमा, जो बीमार है उनको शिफ़ा नसीब फ़रमा। अल्लाह हम सब पर रहम फ़रमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस